مساء الخير عليكم على اليوتيوب. هذا الفول كنت باغي نديره اليوم في ليلة الليلة. ما كنتش باغي نسجله اساسا، من بعد قلت لا، قلت نسجله. اليوم درت لكم فول واحد اخر، ابروش على وهر غير واليستر في لاتيريساج. نحكي لكم خطره جاي تصرا على جدلة غوميز دي غاز. اليوم غادي نروحو من الايغوبور هذا تاع باو. هذا من اصعب لي زيغوبور في العالم، راكم تشوفوا متداور. جاي في الهند. كاين اير بوتان برك يروحوا له، وعندهم شويه تاع لي كوموندون بور. عندهم انترينمون سبيسيال باش يحطوه هنايا، لاخاطرش صعيب بزاف، لاخاطرش تفوت بين الجبال باش تحط في هاد لايغوبور. شوف متداور بالجبال في كل اتجاه، وجبال يطلعوا بزاف. رانا الهيمالايا ما راهش بعيد، مثلا كاين جبال حتى تكون نيفو 280 ويلحقوك، ما كانش مشكل. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نروحو من هاد لايغوبور، غادي نروحو لايغوبور تاع داخا في لا شين. نوريكم، رانا هنايا، رانا هنا غود دو ديبار. ما كاش غود دو ديبار من باغو، غنوريكم كي غادي نديرو باش نخرجو من الباغو هذا، وغادي نوصلو هنايا ونهودو بين هاد لي مونطاني باش نحطو على حساب اليالس. نوريكم هنا الخريطة تاع اليالس، راح تشوف اليالس كي داير، وغادي ندخلو هنايا بين لي مونطاني ونهودو. الايغوبور هذا الارتفاع تاعه نوريهولك وين راه elevation. هاهي لا 11700 بي سيدي، 11713 بي. راك تشوف راه فوق 10000 بي الارتفاع تاع هاد الايغوبور. دونك باش نوريك حاجه اخرى، باش نروحو من فيكوبير. ما كانش غود دو ديبار في فيكوبير، راك تشوف كي تشوف اس اي دي ما عندك والو. غنوريكم لي غود دابروش، حتى ولي غود دابروش ما يوصلوش حتى لايغوبور، يقربوك لايغوبور ويحبسوا. حنا رانا هنايا، راك تشوف رانا هنا، غادي نديكولو في الاتجاه، ندورو ادوات، نروحو لهاد لا مونطاني اللي راك تشوف فيها، لهاد الجبل اللي راه هنا، وندورو اغوش كيما هكا شت اير بوتان يديرو، وندورو اغوش ونعاودو نخرجو هنايا. نخرجو هنا تقريبا 162، نخرجو باراليل لا بيست، نعاودو نطلعو هنايا، ومن بعد عاد باش نكون كون ترونكيل على الجبل، كونو بعاد على الجبل، راك فاهم. دونك استعملت طياره انايا اللي داير 6 طون دو كاربورون، ندير 50 باساجي برك وشويه تاع الفخات باش لافيون يكون خاوي، راك فاهم. ماذا بيا لافيون ما يكونش ثقيل بزاف. راك تشوف هنايا لي فيتيس دو ديبار تاع لافيون تاعنا، بيرفورمانس 126 127 اي ثقيل فريمون بزاف. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نقلعو ان دي موتور. ديجا نبداو بالموتور الاول ونقلعوه. بون فوالا، نستختار هنايا، نجبد هذا الموتور نيميرو 2. سي بارتي. انا شويه في الالتيتود، انا 2330 متر. باش تشوف درتها انا تاني كون متر باش تشوف الالتيتود اللي انا فيها. فوالا، نسمع الموتور بدا يقلع. من على كيلكو سكوند غادي تشوفه، فوالا يكتب لك افيليبل هنايا، معناتها الموتور قلع. تكتبها هنا، فوالا افيليبل قلع. غادي نقلعو الموتور زوج. بوندون الموتور قلع، هذا راه يقلع. غادي ندير واحد الحاجه هنايا، غادي نحبس هذا جي بي دبليو اس. علاش غادي نحبسه؟ لاخاطرش هذا جي بي دبليو اس هذا يعرف وراهم الجبال، يعرف لي مونتاني، ويعطيك دي زاليرت لو كان نشوف تقرب للارض، مثلا ديكولي ومن بعد تضيع الالتيتود، ولا مثلا راك مهود في البلون ديسونت وتهود تحت البلون ديسونت بزاف، ولا مثلا راك قريب للارض، مثلا راك نقولو 1000 بي اون التيتود، وضربه واحده الفاريومتر تاعك راه افيشي ماينس
2000 pieds مثلا راك تهود 2000 بي بار مينوت راه كنت راك 1000 بي عنده اللوجيك كيما هكا. دونك شنو يدير كي يشوفك باللي راك رايح دير عفسه ماشي مليحه يعطيك اون الارم. مثلا لو كان تكون تهود اون يالاس مثلا قاضب اليالاس تاعك نورمالمون عمرك ما تسمع هذا تيرين بول اب تيرين ولا حاجه كيما هكا كاع ما تسمعهاش في حياتك. الا سمعت هكا شي نهار جبد المونش لي غاز ماكسيموم معناتها راك دير غلطه حتى ولو ما راهش واضحت لك في هذيك الساعه. غادي نخلي لابي تاعي تمشى، غادي نخليها تمشى بكاع لو فول، غادي نخلي ليغ كومبريمي من لابي غادي ميم نحبس هنايا لا كليماتيزاسيون ياك اللي جايه من لي موتور نحبسها. فوالا انجين 1 بليد انجين 2 بليد واه على بالي. دونك نحبسها، خاصني نستعمل برك لا بي باش نمسحق لا بويسونس تاع لي موتور في هاد الساعه. راح داير لي دي زالارم هنايا اون فا فوار. بون لي موتور لازوج قلعو غادي فريناج راه ماكسيموم لي فولي نديرهم 1 فوالا. ايروفران راهم ارمي. تيك اوف كونفيغ غاديش تعجبه تيك اوف كونفيغ ما غاديش تعجبه زعما هذا سي اجتهاد برك سي اجتهاد بصح مانيش ضان باللي هادو غادي يخليني نديكولي. اوكي صح سيدي. غادي دروك نروح لهنا نروح للسيستم هنايا غادي نقولو باللي لا كابين راها فيريفيي. تبان لي انا بلي كلشي زعما راه كاين يشوف كيما هكا تبان بلي كلشي راه مليح. غير زعما راه شويه مكفسها لي بهذا لي ميساج ديغا هنايا بصح انايا ما خصنيش يخرج لي باك نورمالمون عندي الحق نحبسه وصاي خليه كيما هكا. بون زيد نعيطو لصحاب البوش باك. Okay, they're on the way. Push cart on the way. هيا وين راح هذا؟ هذاك المشكلة كاين نضيفو في اكسبلين ياك كاين نضيفو في اكسبلين هذا الشي جاي يدير هذا كاين نضيفو في اكسبلين ما تنجمش تعيط لصحاب البوش باك لو كان ما تقلعش في الخامه. بصح البروبليم لو كان تقلع في الخامه وتكون مقلع لي موتور لافيون يتمشى وديروا وقت باش يجوا. دونك راك تشوف انا قابضه انا قاعد بالفخا بيدي نقارع على هذا الكارت يجي ولا راه هنا راك تشوف راه جاي نظن هذا هو جوسبير بلي هذا هو حاجه ما تيجي هاد البنادم. ولا ولا راه هنايا فوالا. Here we go. غادي فيا جو في سا بس ما خصنيش هذا الميساج ديغور يبقى لي هنايا دائما. دوك لي فالف ينحلو والميساج ديغور هذا نورمالمون يروح. دونك هاد لي فالف نورمالمون يتحلو ياك. Okay, I'm clearing now. حليتهم بون ما عليناش يا سيدي ما عليناش. اش باغي دير تكفزت اش باغي دير فوالا جاني خضر كلشي نورمال بارفي. غير داو وقت باش نحلو هذوك لي فالف. دونك كي غادي نديرو حنايا غادي نروحو لابيس غاديك غادي نديرو ديكولاج شويه زعما فيه نوع من الخشونيه بصح بدون مبالغه على كل حال.
غادي ديكولي. فين ديكولي بالخف دخلت خان اتيريساج ياك، ونعطيه افون، نروح ادروات، نروح كلي داخل في هذاك الجبل. نطلع معاه، نطلع مع مع الحدوره كيما نقولوا، الجبل طالع وانا نطلع معاه، نتبع بلا ما ندخل فيه. ومن بعد من نشوف بلي يبدا الجبل يتغلب عليا شويه، نضربها اغوش حتى نعاود نولي في الكاب تاع لا بيست تاعي. دونك باش نجيو متفاهمين هنايا، غنعاود ندور في 250 في 150. شوف هذا غنعاود ندور في 150. دونك نعاودوها ديكولاج شويه. ايا خربت فيها بدات على بالك هاد السيمولاتور يسيمولي فريمون ليربوس، خاطرش ليربوس فيه مشاكل مشاكل بزاف كيما هكا، معمر بالالكترونيك، معمر بالسيستم. دونك يتقدر عليه دي فوا يبدا يكحلها لك كيما هكا. دونك ما نعرفت باش غادي نديكولو شويه فونتاير. لا حضرك راح تشوف انا رايحين فونتاير. علاش رايحين فونتاير؟ لخاطرش ما عنديش لا بيرفورمانس باش نخرج من الجهه، من هاد الجهه واعر اكثر. راك تشوف كنديكولو في الجهه فاسوفون ما نعرف نلحق على هذيك لا مونطور قبل ما نفوت فوقها. بون ما نعرف هادي خرجه واعره غادي نديروها على بالك. اون بلوس لا فيزيبيليتي ماشي مليحه. كون جينا زعما تحت صح، كون جينا زعما فولت صح والله ما نروح زعما غير من السيمولاتور، راك فاهم. ما بغيتش نطيحها في السيمولاتور، طيرني ما نبغيش. دونك غادي ندخلو في لا بيست. اش غادي ندير من ندخل لا بيست؟ غادي ندير فران لو بارك، ندير لي موتور افون اولا هكا باش ما نضيعش ديستانس وما ياكسيليروري بشويه. ومن بعد من نعرف بلي راهم افون نرخيه. عندنا فول، عندنا approaching 3 عندنا شويه السوي ديكالي هنايا، ما يساعدنيش على بالك لو فون اغير، ما يساعدنيش كاع على خاطرش لا مونطان انا رايح لها هو زيد يديني ليها، راك فاهم زعما. اذا ما دخلناش في جبل في ليله الليله ندير وعده. شوف لا بيست راني زعما غير بشويه على بالك مانيش نجيح ولا غير ما خاصنيش ناكل بزاف من لابيس. خاصني زعما لابيس كثير على بالك في هاد لايغوبور. راح تشوف منطقة نروحو نيشان. اسمح لي on تشوف. runway 3 يا نحاول ناليني فيه غير بلاتي. و بيسكو رانا 2300 بيي 2300 متر، لي موتور ما عندهمش لا ميم بويسونس على بالك. لي موتور ما عندهمش لا ميم بويسونس كيف مي تكون نيفو د لا مير. بون فوالا نقلعو نروحو شويه دوات، طلع شويه كرسي باش نشوف مليح لا مونطان من نجي رايح لها بلا ما نتكلم فيها. هذه هي وهذا هو على بالك. غادي نقلعو نشوفو واش يصرى. بويسونس ماكسيمال، نحبس لالارم، نقلع هاد لالارم، نقلع هاد خطأ هذا. فوالا لي موتور هما 98 99 100. هيا سيدي غادي نقلع الفخا. راني شويه معوج على بالي، راني شويه معوج. غادي نقلع الفخا، نجبد شويه على اليسرى. فوالا راه خفيف، راه اكسيليري بالخف. قلت لكم 50 باساجي، 1 طون دو فخات برك، 6 طون ودمي دو كاربيرون. يا راه ناكل في لابيس، ناكل. اوكي نجبده بدون مبالغه. تخان اتريساج يدخل دروك، نجبد ادروات. نروح للجبل هذا، كاني هارب على الجبل اللي راه هنايا. راك تشوف
راني هارب على هذا وراني رايح لهذا الجبل اللي راك تشوف فيه هنايا، اللي طالع 3000. راك تشوف باش تجي تشوف هنايا راني طالع قريب 4000 بي بار مينوت، راك فاهم؟ على هادي قلت لك ما ديتش بزاف تاع لي باساجي. راح تشوف انا رايح للجبل، انا رايح للجبل نطلع شويه كرسي نشوفه ما خاصش ندخل فيه. راح تشوف الراديو التيمتر يقول لي 2000 بي، راح تنقص. راح تشوف لابون تاع الجبل راح تجي. شوف الراديو التيمتر شحال يدير، راه 1900 2000. بون ما غاديش نلحق عليه، غادي نتكلم في الفوق. ها هو الجبل راك تشوف فيه برا، راك تشوف فيه برا. راني في اس ندخل لي فولي، ما نزيدش اكثر من هكا. 30 راني نفرط شويه باش يفهم 15 راني نعاود شويه ندورو مي اتونسيون هنايا يفو نروح ل 330 قلنا ياك 330 قلنا. توغا الكا هذا خرج لي لخاطرش فضحت في تخشنت معاه شويه سما توغا الكا هذا سا مود دو سيكوريتي على بالك. شويه تخشنت معاه شويه، طلبت منه بزاف راك فاهم. من دخلت لي فولي دخلتهم نحل 150. راك تشوف جبل برا، انا نظري مش ما نروحولاش. فوالا انا الحين الكاب 150 في لايغوبور تاعك راه تحت هنا. تشوفي برا لايغوبور، راك تشوفيه برا باش نقلع هذا باش تشوفها مليح. ها هو لايغوبور راه تحت هنايا. اوكي توقع الكا هذا تاعنا غادي نقلعه. بون غادي ندير بيلوت اوتوماتيك تاعي، بصح قبل نعطيه كاب هذا باش ما يدورليش. فوالا اوكي اش غادي نديرو؟ نقدر ندير ستاندار. فوالا درته. خصني هنايا ديريكت نروح لهاد النقطة دي او 95 يغريك، ولا خصني نروح اسمح لي تشوف الخريطة. بنشوف الخريطة واحد العفسة بين نشوفها. شوف الخريطة تاعي دي 25 ليكس نحوس. خصني ان بوان ديريكت دراسي لهذا روح له. فوالا باش نردها مود نافيغاسيون ماشي مود كاب راك فاهم. دونك نبغي يكون مود نافيغاسيون باش نبقى نعطيه نوكل فيه في لي كاب وحدي هكا باليد كيما بوينغ 727 راك فاهم. يليق ليه نعطيه ديريكتومون هنايا نافيغاسيون ويروح لها. فوالا درنا الديكولاج تاعنا من بارو فيكو بي ار في الهند. راح تشوف ندورو فوق لا مونتان هنايا، راح تشوف ما راهش بعيده بزاف، راح تشوف دارين فوقها ياك وما راهاش بعيده بزاف. بون نلحقو هنايا ارتفاع تاعنا لالتيتود دو كروازير تاعنا نلحقو هنا، و لا ديسونت نوريكم وين غادي نوصلوا لها. لا ديسونت ولا لا ديسونت ما تبانش انكور. هنايا الفلاشه هايله راك تشوفيها، هذه الفلاشه
باش تمشي لي ما باليش عليه. راك تشوف هنايا لا ديسونت تبدا هنا، غادي نلحقو لالتيتود تاعنا هي اللي رايحين لها هي نيفو 250، ومن بعد نعاودو نبداو نهودو هنايا باش ندخلو في لابروش هنا تاع هاد لايروبور. دونك فوالا شتو ديبار من فيكو بي ار. لا سول شوز اللي نورمالمون ماكش باغيها تصرا سي لاربوس يروح ان مود هذاك بروتيكسيون. كانوا ما عنده ما يدير، كانوا ديجا لي موتور ماكسيموم على كل حال. بصح تخشنت معاه شويه في لا مونتي، خاصه من دخلت لي سلات هذوك اللي جايين في قدام تاع لال. تخشنت معاه شويه، نورمالمون كنت نرخف له شويه مي ما كنتش نجم نرخف له، على خاطرش كانوا لي مونطاني مدورين بيا، كانوا جبال قراب بزاف، ما كانش عندي الفرصه باش نخليه يتنفس شويه. دونك فوالا اش غادي ندير، غادي نحبس تسجيل هنايا ونعاود نبدا من نوصلوا عند البوان هذا تاع لا ديسونت. تشوفوا منا على دقيقه.